Passons au troisième chapitre dans notre partie, l'organisation de l'entreprise. Pour assurer sa survie et sa croissance et atteindre les objectifs fixés, l'entreprise doit agencer, disposer et ordonner les éléments dont elle dispose de la manière la plus rationnelle possible. بمعنى باش أن هاد الشركة تستمر وتحقق واحد النمو اقتصادي وتوصل لديك الأهداف اللي هي فيكساتها خصها تاجونسي اي ديسبوزي يعني اول حاجه خصها تحاول انها تنزل مثلا هاد لا ماشين تنزلها في المكان الصحيح ديسبوزي انها تمتلك يعني تجيب مثلا مواكن اي اوردوني انها تنظم هاد العناصر دون تيل ديسبوز فاش كنهضروا على العناصر اوتوماتيكمون اون بارل دي فاكتور دو ترافاي يعني حنا شفنا العناصر ديال لي فاكتور دو ترافاي شفنا ثلاثه دو لا مانيير لا بلو راسيونيل بوسيبل يعني بواحد الطريقة اللي هي عقلانية ما أمكن ce qui lui permettra de s'adapter à l'environnement واللي غادي يخليها أنها تندمج تنضبط أو تتكيف مع المحيط ديالها et aux changements qui peuvent l'affecter والتغيرات اللي يقدروا يوقعوا في هاد المحيط هذا سيكسيون 1 عندنا la répartition des tâches هنا نهضروا على التوزيع ديال الأشغال قالوا لنا l'idée d'entreprise engendre l'idée d'organiser فاش كنهضروا على فكرة شركة راه اوتوماتيكمون كنهضروا على فكرة تنظيم عندنا le premier aspect on est l'identification des différentes tâches et des différentes opérations à accomplir يعني أننا نعرفوا مختلف الأشغال اللي كتعمل الشركة اللي خصها تعملها et les différentes opérations ومختلف العمليات à accomplir اللي خصنا نعمل اللي خصها الشركة تعملو l'identification des tâches أول وحدة اللي غنشوفوها هما l'identification des tâches قالوا لنا ce problème devient présent à partir de la naissance de l'idée d'entreprendre يعني المشكل هذا فوقاش كيبدا فاش كتفكر أول مرة تكون un entrepreneur تكون رب عمل أو رب شركة lié au produit à réaliser et au service à rendre يعني كتقول انا عندي هاد الشركه هادي اش من برودوي غادي نعمل واش من سيرفيس بمعنى هنايا كتبدا ليدونتيفيكاسيون دي ديفيرون طاش اشنو الاشغال اللي غادي تكون كتقوم بهم الشركه سيت ايدونتيفيكاسيون باس بار يعني هاد التعريف هذا كيدوز من خلال ثلاثه الحوايج une analyse minutieuse des différentes étapes nécessaires à la réalisation de la production يعني واحد التحليل اللي هو دقيق ديال مختلف المراحل الأساسية اللي يدوز منها هاد الإنتاجية وثاني حاجة un premier regroupement des tâches élémentaires en tâches plus compliquées يعني كنبداو من الحوايج اللي هما ساهلين كنجروبيو الحوايج اللي هما ساهلين حتى كنوصلوا للحوايج اللي هما شوية معقدين plus compliqués un rassemblement des tâches complexes en activité يعني كنحاولوا أننا نجمعوا هاد الأشغال اللي هي معقدة en activité على شكل أنشطة بمعنى produire, acheter, vendre donnant lieu à la naissance des postes de responsabilité appelés services يعني هنا غنكونوا كنخلقوا واحد لو بوست اللي هو سميتو سيرفيس بوست دو ريسبونسابيلتي اللي غادي نسميوه سيرفيس يعني كاين سيرفيس برودكسيون سيرفيس داشا سيرفيس فونت يعني هادو شنو كيكون دي تاش اللي هما كومبلكس معقدين عطاونا ان اكزومبل بور اون بيتيت اكسبلوطاسيون كوميرسيال مثلا في واحد العمليه تجاريه اون بو تروفي لا ريبارتيسيون دي تاش سويفونت يعني مثلا في واحد الشركه اللي هي كوميرسيال غنشوفوا هاد التوزيع ديال الاشغال على الشكل التالي فيها لا توني دو لا كيس فيها لو فيرسمون دو لارجون على لا بنك فيها لا ريسبسيون دو مارشانديز يعني كاين اللي مختص في لا كيس كاين اللي مختص انه يفيرسي فلوس للبنكه كاين اللي مختص انه يعني هادو عمليات تجاريه لا ريسبسيون دي مارشانديز انه يتوصل بالمارشانديز داكور Deuxièmement, on a les grandes fonctions dans l'entreprise. الأكبر المهام اللي كاينين داخل الشركة. في 1910 l'économiste Fayol a été le premier à s'intéresser à un regroupement des activités essentielles en fonction. يعني هاد فايول هذا هو اللي كان مهتم انه يرجع يغروبي لي زاكتيفيتي اسونسييل يغروبي يعني يرجعهم
ان جروب ديك الأنشطة اللي هما مهمين في الشركة يرجعوهم كمهام. Ainsi, aux activités suivantes correspondent les fonctions ci-après. يعني شوفوا هذا البيتي تابلو. fonction administrative شنو les activités اللي فيها. fonction commerciale شنو les activités اللي فيها. technique, financière, comptable ou sécurité. D'accord. بحال مثلا prenons l'exemple ديال administratif. administratif فيها prévoir ما جاب la prévision يعني التوقع. organiser التنظيم. coordonner هي التنسيق. et contrôler المراقبة. commercial عندنا acheter تشري. vendre بيع. échanger تبادل. technique فيها produire إنتاج. fabriquer صناعة. transformer تحويل. d'accord. comptable عندنا inventorier calculer les coûts et les résultats donc le calcul. sécurité عندنا protéger les biens et le personnel de l'entreprise يعني أننا نحافظوا على les produits اللي كنعملوا والناس عاوتاني اللي خدامين معانا. باغ لا سويت من بعد هادشي هذا جانا هذا بالنسبه لفايول. هذه الفكره ديال فايول داكوغ ليكونوميست فايول. من بعد جا ليكونوميست Eugraphophy. Donc Eugraphophy propose une classification moderne des fonctions. قال لنا سيدي هذا شنو عملنا دخلنا واحد لا فونكسيون اسمها فونكسيون دو ديريكسيون. المهام ديال الاداره والاداره غيكونوا تابعين لها ديك لي فونكسيون اخرين. عطانا لي فونكسيون دو ديستريبيسيون يعني ديال التفريق التوزيع. فونكسيون دو برودكسيون مهام ديال الانتاج. وفونكسيون لوجيستيك والمهام ديال اللوجيستيك. بالنسبه فونكسيون دو ديستريبيسيون سي لا ريشيرش دو فونت d'après vente de publicité d'administration. Fonction de production فيها l'étude, méthode, gestion, fabrication et contrôle بمعنى الدراسة والطرق التسيير ديال ولا fabrication الصناعة et le contrôle بمعنى هذا جانا هاد Eugraphophy زدنا هاد لا فونكسيون دو ديريكسيون اللي غادي يكونوا لي زوتر فونكسيون تابعين لها. Section 2. La coordination entre les éléments du système entreprise. La coordination بحال التنسيق ما بين العناصر ديال النظام ديال الشركة. أول حاجة عندنا l'importance de la coordination. علاش هاد la coordination مهمة. Les différents éléments composant le système entreprise doivent coordonner afin d'en rendre le pilotage efficace. يعني كنعملوا هاد التنسيق ما بين هاد مجموعة العناصر داخل هاد النظام ديال الشركة باش أننا يرجع لو بيلوتاج يعني السياقة تكون efficace فعالة يعني تكون مزيانة. sinon c'est la cohérence de l'entreprise qui est menacée يعني تكون القيادة ديالو فعالة وإما غادي تكون المنطق ديال الشركة يعني معنى الشركة غادي يكون مهدد باش ان هاد الشركة ديالها ما غاديش تستمر. Donc coordonner c'est agencer les éléments pour constituer un ensemble cohérent. يعني التنسيق ما بين هاد العناصر هادي هو اللي كيعطي ديك بحال اللي كنقولوا لاغموني ديال الشركة يعني هذا محتاج هذا محتاج هذا وهذا ماشي مع هذا. Les principaux modes de coordination. شنو هما les modes de coordination؟ كنكوردونيو حاجه مع حاجه بحال اللي كنربطوها بحال اللي كنسقوا هذه مع هذه باش يجيو مع بعضهم. عندنا لو كانال هيرارشيك سي لو مود كلاسيك. هاد الهيرارشيك اسمه هيرارشيك هو واحد لا مود واحد الطريقه اللي هي قديمه. لو ريسبونسابل اسوسي لو بوفوار دو كونترول دو ليكزيكوسيون يعني رب العمل اولا مول الشركه هو اللي اسوسي له هو اللي عنده لو بوفوار هو اللي عنده السلطه au contrôle de l'exécution يعني هو اللي كيجي يشوف يكونترولي واش ديك الشيء هو هذاك. ثاني كورديناسيون عندنا كورديناسيون par objectif. Par objectif il s'agit de fixer les objectifs pour chaque exécutant بمعنى كل واحد عنده أهداف خصو يحققها. داكوغ كل واحد في الشركة عنده أهداف خصو يحققها. داكوغ هذه كورديناسيون par objectif. من بعد عندنا ثالث حاجة la coordination par le biais de comité ou de groupe de travail يعني أن تكون واحد المجموعة ديال الناس خدامين على شكل جروب داكوغ بحال اللي كنقولوا مثلا équipe chef d'équipe
Quatrième chapitre, l'entreprise et son environnement. قالوا لنا l'entreprise comprend tous les éléments susceptibles d'affecter l'activité de l'entreprise. يعني الشركة كتمتلك جميع العناصر اللي سريعة أنها تأثر في النشاط ديال ديك الشركة qui apparaissent comme des contraintes à éviter يعني اللي يقدروا يكونوا على شكل عراقيل إكراهات خصها تتفاداهم الشركة أو لا دي زوبورتينيتي à saisir أو لا أنهم يكونوا عبارة عن فرص خصها تستافد منهم خصها تستغلهم. On subdivise l'environnement externe de l'entreprise en deux composantes. هذا المحيط ديال الشركة الخارجي نقسموه على جوج ديال المكونات. دونك فاش كنهضروا على لو ماكرو انفيرونمون كنهضروا على اكسترن. مزيان غنهضروا على le macro-environnement. C'est l'environnement général qui influence la fonction de l'ensemble des entreprises. يعني هو المحيط العام الخارجي اللي كيأثر على المهام ديال بزاف الشركات. Il est géographique, géographie, politique, سياسي, technologique, تقني, culturel, ثقافي et écologique, بيئية. Il s'agit pour l'entreprise d'identifier les grandes tendances et les changements qui se produisent afin de prendre en considération leur influence. يعني الشركة خصها تعرف هاد لي شونجمون هاد التغيرات اللي كيوقعوا في هاد لونفيرونمون ديالها باش انها ترد بالها وتاخذ قرارات قبل ما تاثر قبل ما تانفلونسي هاد لونفيرونمون هادي تاثر على الشركه. لي رياكسيون ما ردود الفعل و لي كومبورتمون اي لي بوزوان دي كونسوماتور وحتى السلوك والحاجيات ديال المستهلك. L'environnement présente des contraintes et menaces. هذا المحيط هذا كيعطينا عراقيل وإكراهات وتهديدات et menaces qui pèsent sur les choix stratégiques واللي عندها علاقة مع ايش؟ مع الاختيارات الاستراتيجية ديال الشركة. ولكن il offre aussi des opportunités. كتعطينا أيضا opportunité فرص de développement ديال التطور que l'entreprise doit savoir découvrir et saisir. يعني اللي الشركة كخصها تعرف عليها تكتشفها وتستافد منها. Par son action, l'entreprise témoigne aussi de la prise de conscience des intérêts de la branche ou du monde des affaires en général. يعني وأيضا الشركة خصها تكون عارفة على دراية أو على علم بالمصالح ديال لا برونش ديال هاد الشعبة هادي يعني لاكتيفيتي اللي خدامة فيها هاد النشاط اللي خدامة فيه. لو ديفلوبمون دي بوليتيك التطور ديال السياسة de communication des grandes entreprises souligne le souci d'influencer l'opinion publique ou la classe politique. يعني التطور السياسي ديال التواصل ديال شركات كبارين سولين كيسطرنا على العائق ديال التأثر ديال الرأي العام وديال لا كلاس بوليتيك لا كلاس بوليتيك بمعنى الطبقة السياسية. Le micro-environnement. Le micro-environnement influence plus particulièrement les entreprises d'un même secteur d'activité. يعني هاد الميكرو-environnement كيأثرنا بشكل خاص على الشركات اللي عندهم نفس لو سيكتور داكتيفيتي. شركة مثلا كتعمل لا برودكسيون او لا كتعمل المعلبات ديال السردين دونك داخله فاين هادي داخله في التجاره هي كوميرسيال داكوغ كتجيب الحوت كتعملو في معلبات. كاينه واحد الشركه واحده اخرى اللي عندها لو ميم داخله في لو ميم سيكتور داكتيفيتي مثلا هي اللي كتجيب الحوت مثلا وكتنقيه وعاد كتبيعو داكوغ مثلا دونك داخله في نفس الصيد البحري داكوغ. Ces principales variables sont celles du marché dans lequel évolue l'entreprise. يعني هاد المتغيرات هما اللي كيأثروا على الشركة وليفوليسيون ديالها والتطور ديالها. Ces dernières doivent être en mesure d'identifier, d'écrire et comprendre les niveaux de son micro-environnement. يعني هاد الشركة خصها تعرف أو تدرس مزيان وتفهم
شنو هو المستوى ديال الميكرو انفيرونمون ديالها. Exemple, la clientèle, les habitudes de consommation de cette clientèle. يعني هادو ميكرو شي حاجة اللي هي قريبة من الشركة. اللي قريب هو شوفوا أول واحد اللي هو لا كليونتيل، اللي كونسوماتور المستهلكين. يعني خصنا نشوفوا المستهلكين، العادات ديال المستهلكين، يعني كيفاش كيكونسوميو هاد لي برودوي هادو، لي كونكورون بوتونسييل، شنو هما المنافسين اللي كاينين حدانا قرابين منا. دو ميم il doit connaître les actions de ses concurrents. يعني خصها تعرف اولا تتوقع شنو يقدروا يعملوا هاد المنافسين au futur، يعني في المستقبل. L'analyse de micro-environnement permet à l'entreprise de vérifier si son produit ou service répond mieux aux besoins d'un groupe de consommateurs. يعني هاد التحليل ديال هاد الميكرو هو اللي كيعطي واحد الصورة للشركة، وغادي كيعطي واحد الصورة للشركة باللي واش هاد البرودوي اللي كتعمل ولا هاد السيرفيس اللي كتعمل واش فعلا كيلبي الاحتياجات د واحد الطبقة ديال المستهلكين، طبقة كبيرة ديال المستهلكين. La connaissance de cet environnement، المعرفة ديال هذا المحيط هذا اورينت لي شوا استراتيجيك، هو اللي كيخول للشركة انها تختار الاستراتيجية اللي خصها تخدم بها. Il s'agit pour l'entreprise d'identifier les menaces et les opportunités. يعني كخصها هاد الشركة تعمل فحال واحد ديك الساعات تفرق ما بين لي ميناس، الحاجات اللي هما كتعتبروا عراقيل او تهديدات بالنسبه للشركه، ou des opportunités ou la force qui pèsent sur ses choix. Par ailleurs, l'entreprise doit prendre en compte son environnement interne وفي نفس الوقت كخصها ترد بالها من المحيط الداخلي et afin de déterminer ses forces et ses faiblesses. يعني بالنسبه للانفيرونمون اكسترن، المحيط الخارجي، كيعطينا اننا نحددوا لي ميناس و لي زوبورتونيتي، التهديدات العراقيل او لا الفرص. ياك كيعطينا نحددوا جوج حوايج، هو الفرص ماشي او الفرص، هو الفرص. وبالنسبه للانفيرونمون انترن، المحيط الداخلي، هو اللي كيحدد لنا لي فورس، يعني الحوايج اللي عندنا صحاحين، ولي فيبليس، الحوايج اللي حنايا فيبل فيهم، ضعافين فيهم، يعني نقاط القوه ونقاط الضعف. Les ressources de l'entreprise sont regroupées en différentes activités dont les principales sont les ressources humaines, les financiers, les finances, la comptabilité et le marketing. يعني الشركة، المصادر ديال الشركة فرقوهم ديال مختلف الأنشطة ديال الشركة، فرقوهم أساسا على ايش؟ على les ressources humaines ديال الموارد البشرية، الموارد المالية، المحاسبة ou le marketing. Les variables de l'entreprise interne sont contrôlables. المتغيرات ديال المحيط الداخلي قادرين أننا نراقبوهم نكونتروليوهم. Certaines présentent des forces، بعض منهم كنعتبروهم نقاط قوة، والبعض الآخر كنعتبروه نقاط ضعف. C'est grâce à ces variables que l'entreprise peut donc développer une stratégie qui doit les différencier. Donc رجعنا عاوتاني نفس الهضره قلناها، يعني هيدا الشركه غادي تقدر انها تعرف اش من استراتيجيه غادي تبناها. Cependant, elle doit tenir en compte de l'environnement externe dont les variables de l'environnement constituent sa stratégie. وفي نفس الوقت dans l'élaboration de sa stratégie، يعني في نفس الوقت سترد بالها عاود من المحيط الخارجي. Les réactions et les décisions de l'entreprise face aux variables de l'environnement. Les réactions et les décisions ردود الفعل أو القرارات ديال الشركة face aux variables de l'environnement constituent sa stratégie. يعني هاد القرارات وهاد ردود الفعل ديال الشركة هما اللي كيعطيو لها واحد استراتيجية. L'entreprise, en analysant l'environnement, comprend les règles du jeu. الشركة وحنا كناناليزيو هاد المحيط ديالها، les règles comprend les règles du jeu،
يعني داخله فيهم شي د المساطر repère les opportunités à saisir كيعطيونا فرص اللي خصنا نستافدوا منهم identifier les facteurs clés du succès خصنا اننا نعرفوا شنو هما المهام اللي هما كيتعتبروا واحد المصدر ديال النجاح اللي يحققوا لنا النجاح quantifier les objectifs à atteindre et les moyens à mettre en œuvre يعني خصنا نشوفوا الكميه ديال الاهداف اللي خصنا نحققوها وشنو هما الوسائل اللي غنحتاجوها باش نحققوا هاد الاهداف l'entreprise déploie ainsi une stratégie défensive ou offensive الشركه هنايا غيكون عندها يا اما une stratégie défensive ou bien offensive et anticipe les évolutions pour ne pas se laisser se prendre. Par ailleurs, l'entreprise a un impact sur l'environnement. Les effets exercés par les actions de l'entreprise constituent des externalités. وبالتالي الشركة استراتيجيا تقدر تكون في واحد اللحظة ديال أنها دفاع وفي واحد اللقطة أنها مهاجمة يعني قادرة أنها تفرض راسها في واحد لو مارشي. أو l'anticipation anticipe هي المشاركه ديالها او لا الظهور ديالها فوالا بحال اللي قلنا تفرض راسها في واحد لو مارشي والشركه ايضا عندها واحد التاثير على l'environnement كيف ما المحيط عنده تاثير على الشركه حتى الشركه عندها تاثير على المحيط كيفاش داكشي les effets exercés par les actions de l'entreprise constituent des externalités مثلا فاش كنعملوا خلق مناصب الشغل خلق فرص الشغل راه اوتوماتيكمون الشركه اثرت على المحيط والمحيط اللي فيه مثلا فيه لو شوماج دونك هنايا غتكون كتحارب لو شوماج ديستريبيسيون دي ريفوني كتخلص الخدامه بوليسيون اي ديغراداسيون دو لونفيرونمون انها كتحارب التلوث داكوغ دونك هادو شي حوايج الشركه كتاثر على المحيط في هذه اللحظه نشوفوا l'environnement économique المحيط الاقتصادي L'entreprise est un agent économique dans la fonction et la production des biens et services destinés à la vente sur un marché. Son activité est par conséquent directement déterminée par la nature de l'activité économique, c'est-à-dire les besoins des consommateurs, le degré de la concurrence, le niveau de la demande. يعني يبغى يقول لك أي حاجة كتتعلق بالاقتصاد داخل في المحيط ديال الشركة. علاش؟ لأن الشركة فاش كنهضروا على الاقتصاد كنهضروا اوتوماتيكمون على لا برودكسيون، لا كوميرسياليزاسيون، الإنتاج او التجاره داكوغ يعني هادشي كتعملو شكون كتعملو الشركه شكون اللي كيعمل لا برودكسيون دي بيان الشركه شكون اللي كيعمل لا كوميرسياليزاسيون ديال هادشي الشركه في واحد النشاط اقتصادي علاش في واحد النشاط اقتصادي علاش حيت كاين شركه اللي كتعمل لا برودكسيون اللي كتعمل الانتاج وكاين شركه واحده اخرى اللي كتعملنا غير كوميرسياليزاسيون غير تجاره وكاين شركه واحده اخرى اللي كتعملهم بجوج يعني كتبرودوي وكتكوميرسيالي في نفس الوقت يعني كتنتج وتبيع وتشري في نفس الوقت سيتادير لي بوزوان دو كونسوماتور يعني عندها تاثير على ايش على الحاجيات ديال الكونسوماتور هي كتلبي الحاجيات ديال المستهلك لو دوغري دو لا كونكورونس لونفيرونمون دو لا دوموند يعني كتاثر على الدوغري النسبه او المستوى النسبه ديال المنافسه au niveau de la demande au المستوى ديال الطلب quand la concurrent l'entreprise se retrouve confrontée à la forme des produits au prix au niveau de la production qui sont dépendants de la conjoncture économique et de politique économique de l'État. المحيط التقني en tant que lieu de production l'entreprise peut utiliser une technologie suffisamment moderne في واحد المكان ديال الانتاج الشركه خصها تستعمل ولا قادره تستعمل واحد التقنيه اللي هي suffisamment moderne يعني مودرن حديثه ما امكن pour être compétitive باش تكون منافسه elle doit constamment adopter son outil de production aux exigences de la concurrence يعني كخصها تجيب هاد الوسيله ديال الانتاج aux exigences de la concurrence ماشي واحد الشركه انا غادي نفتح واحد الشركه وغنجيب واحد الماتيريال قديم نخدم به وانا عندي منافسه والمنافسه ديالي هي واحد الشركه عندها ماتيريال اللي هو اخر ما كاين في السوق داكوغ دونك هنا ما كاينه لا منافسه لا والو اي سو كي لا نيسيسير مي با سوفيزون يعني تجي اولا تجيب شي حاجه اللي هي مهمه شي ماكينه اللي هي مهمه
ولكن ما كافياش. مفهوم؟ بحال نجيب انا شركه منافسه ديالي خدامه ب5 وانا خدام بوحده، نفس الماكينه اللي خدامين بها، نفس الماركه، نفس الموديل، ولكن هي عندها 5 وانا عندي وحده. داكور؟ دونك il n'est pas suffisant، ما كافياش. L'entreprise doit innover en créant de nouveaux produits et de nouveaux modes d'organisation de travail. يعني الشركة كخصها تطور من خلال الخلق ديال أو لا كرياسيون، الإنتاج ديال دي نوفو برودوي، منتجات جدادين بطرق جدادين وبطرق أخرى ديال التنظيم ديال العمل داخل الشركة. L'environnement politique et juridique. Donc أنا كنحاول نعطيكم النقاط اللي هما مهمين. L'environnement politique et juridique، المحيط السياسي والقضائي. L'État a une grande importance de la vie de l'entreprise par la fiscalité. الدولة عندها واحد الأهمية كبيرة في la vie de l'entreprise، في الحياة ديال الشركة par la fiscalité. La fiscalité هي أي حاجة ما يهم الضرائب، ما يهم أي حاجة فيسكال. D'accord? Il opère le prélèvement qui influence l'activité de l'entreprise, sa rentabilité et son financement. يعني واش هي rentable et son financement، يعني كتكون ديك الساعة influence كتأثر على النشاط ديال الشركة ياك. sa rentabilité، واش راها ستابل، واش راه هي مزيانة هاد الشركة ماشية في السوق. et son financement، وحتى الفينونس ديالها، يعني ماليا كيفاش عامله لا سونتي ديال هاد الشركه هادي. اون كونتر بارتي في نفس الوقت ليتا مي على ديسبوزيسيون دو لونتربريز ان انفراستركتور روتيير، بحال اللي غنقولوا ليتا كتهز من عند الشركه الضرائب ياك، وبالنسبه كونتر بارتي مقابل شنو كتعمل الدولة لهاد الشركة هذه؟ كتوفر لها البنية التحتية، كتوفر لها المرافق العمومية، كتوفر لها الطريق مزيانة. داكوغ؟ الديوان مزيان. لو كادر جوريديك، بالنسبة الإطار القضائي. l'entreprise est déterminée par le règlement de la législation، يعني قانونيا الإطار القانوني، قانونيا الشركة، يعني الشركة كتعتبر شركة قانونيا بشكل قانوني، ماشي غير هيدا بالسالم، لا أنا شركة ولكن ماشي قانونيا، نو. دونك فاش كنقول شركة لا اوتوماتيكمون كنهضر على ان ريغلومون اللي هو قانوني. il est ainsi soumise à un ensemble de contraintes، مثلا législation de travail et la loi de commercial. يعني في نفس الوقت الشركة شنو خصها تحترم؟ خصها تحترم أي حاجة كتتعلق بالقانون، بحال مثلا قانون الشغل، قانون التجارة. داكوغ؟ هادوك خص الشركة تحترمهم. لونفيرونمون سوسيال، المحيط الاجتماعي. مزيان. عندنا l'entreprise modifie le contenu du travail par l'introduction des nouvelles technologies. Elle crée des nouvelles exigences professionnelles. يعني كيف ما كتجيب شركات، كيف ما الشركة كتجيب دي ماشين اللي هما المواكن اللي هما بلوز انوفي بلو ديفلوبي، اكثر تطورا ديال الخدمه في هاد لي ماشين هادي كتكون شويه صعيبه، كيكون معقده. et tel que des entreprises ont besoin d'une main d'œuvre très qualifiée، يعني الشركه كتحتاج ليد العامله اللي هي مؤهله. par ailleurs étant le lieu de création de la répartition des richesses، يعني بما انه واحد المكان ديال الخلق ديال لا ريشيس ديال الثروات، l'entreprise الشركة أيضا se trouve traversée par toutes les fonctions sociales de l'entreprise. الشركة كتجبر راسها عندها علاقات أو مهام أخرى اجتماعية داخل واحد البلد معين. عشكو بريف صغري يا ليام، غير ليا صبري يا ليام، يا ليام يا ليام.